الدراري، صافي عليكم؟ كلشي مزيان. المهم، العنوان ديال الفيديو غادي تكون تم بين جوج حالات: يا اما دوزتي الشفوي وتهنيتي منه وجاي باغي تعرف امتى غيخرجوا les résultats، يا اما باقي ما دوزتي الشفوي ولكن فاش شفتي العنوان ضرك راسك وجاي باغي تعرف، فمرحبا بك في كلتا الحالات. Donc في la vidéo ديالنا ديال اليوم غادي نهضروا على امتى غيخرجوا les résultats ديال ISPITS et شنو خاصك دير durant هاد الفترة هادي، يعني باش ما تضيعهاش، شنو الحوايج اللي من الاحسن انك ديرهم دابا، شنو الوثائق اللي غنحتاج باش ندير l'inscription finale. Donc فاش يخرجوا les résultats، شنو هما الوثائق اللي غنحتاجهم وامتى غنمشي نحط الباك ديالي وداكشي ديالي الاصلي، et امتى غتبدا القرايه، كيفاش تبدا القرايه، شنو هما les fournitures اللي غنحتاج، الامور اللي كتعلق بالطابليه، الحوايج اللي خاصكم تشريوهم ضروري، الحوايج اللي بلا ما تشريوهم غادي تضيعوا فيهم غير فلوسكم. Donc هادشي كامل غادي نشوفوه. وقبل من هادشي هبط خلي معاك شي like، commentaire، même si ما عندك تساؤل في الفيديو خلي واخا غير قلب اولا شي كلمة زوينه، ديما كنقولها لكم، et subscribe الا كان كيهمك مجال ديال الصحة en général و ISPITS بالتحديد. Et let's go. لنفترض ان الناس كاملة اللي عندها الشفوي دوزاتو، ف par exemple كاينين des gens اللي غيدوزو نهار الاثنين، نهار الثلاث، نهار الاربعاء، نهار الخميس، il y a des gens aussi اللي غيدوزو نهار الجمعه. فاذا دوزتو كاملين يعني في 5 ايام، وصلنا نهار الجمعه، généralement الناس اللي دوزو فكتكون coordinatrice ديالهم اللي هي واحد الشخص من بين هذوك الناس اللي دوزو لك، يعني اللجنة اللي دوزات لك، وحده منهم كتكون هي ال coordinatrice ديالك اولا المنسقه ديال الشعبة ديالك. فكتاخذ les numéros ديالكم، كتعطيهم لشي واحد فيكم وكيدير un groupe وكتكون معكم هي. Donc هادشي في الحالات العادية والحالات normales. قولوا لي نتوما واش هادشي اللي داروا لكم اولا ما داروش معكم هاد le geste وصافي. Donc شاركوها معايا في les commentaires. Donc هادشي اللي كيطرا فاش كنصايبوا داك ال groupe، هذيك المنسقه كتبقى تهضر معكم وكتعلمكم بكل جديد. هادشي في الحالات العاديه، ما عرفتش نتوما واش غيطرا لكم هادشي. OK، donc فاش كتصايبوا هذاك ال groupe، نهار اخر وحدين غيدوزو، donc من داك النهار، par exemple من نهار الجمعه، غتبقاو تسناو généralement هادشي. Donc حنا باش غنعرفوا امتى غيخرجوا les résultats وامتى غتحط الباك ديالك وامتى غتبدا القراية وهادي، عن طريق الاسقاط، ماشي الاسقاط النجمي ولكن الاسقاط على داك العام اللي قبل من، يعني العام ديالي انا شنو طرا. Donc كتبقى واحد 8 ايام au maximum ولا 7 ايام، سيمانه، من بعد منها كيخرجوا les résultats du test d'aptitude. وغنشارك معكم هنايا الصورة كيفاش كيخرجوا. Donc فاش كتقلب كتلقى سميتك، وغالبا غتلقى سميتك الا كنتي تبعتي النصائح ديالي، ما تمتمتيش، ما ترعدتيش. هما اصلا كيعطوك واحد العلامه، يعني اذا ضحكوا معاك، بان لك بلي دوزتي بخير، جاوبتي على كاع الاسئلة ديالهم، même si ما تجاوبتش على شي سؤال ديالهم ولكن ما بقاو كيضحكوا معاك وعادي، فراه مقبول مقبول. الا ما كنتيش زعما فيك شي problème راه 17. قالوا لينا بلي les résultats يعني خاصنا نمشيو نحطوا الباك ديالنا والوثائق اللي غنقول لكم عليها دابا من نهار 20 حتى نهار 25، يعني عطاونا 5 ايام. 5 ايام ماشي ديالك كامله، كينوض المعهد ديالك، par exemple المعهد ديال ISPITS ديال الرباط، ديال قنيطره، كيحط واحد ال planning اللي كيمشيو عليه. Par exemple الشعب ديال مثلا polyvalent يجيبوا الباك ديالهم نهار الاثنين، مثلا ال réa و néonatalogie يجيبوا الباك ديالهم نهار الثلاث، مثلا gériatrie néphro-dialyse يجيبوا نهار الاربع، وغاديه بحال هكايا. Donc ولكن الا كانت طرات لك شي حاله طارئة مثلا وما جبتيش الباك ديالك par exemple نهار الثلاث اللي هو ديالك، فتقدر تدي نهار الاربع ولا نهار الخميس، المهم ما تفوتش ديك المدة ديال 5 ايام، حيت الوزارة قايلها لك بصالح العباره، الا فتي دوك 5 ايام automatiquement كت élimina، كيجيبوا واحد في بلاصتك من liste d'attente. OK، يعني عندك غير 5 ايام دي فيها الباك ديالك وال relevé و la carte nationale photocopie ديالها légalisée. هادو هما الوثائق اللي غتحتاجو المدرسة ولا المعهد ديالك، l'institut، وتحط فيه داكشي. OK، Donc هادشي ضروري. كاينين وثائق اخرين كتزيدهم اليوم على حسب كل معهد، ف par exemple يقدروا يطلبوا لك ستة تصاور مثلا ديالك يكونوا جداد او لا 8 او لا 4. Donc واحد الفاصل، الا بغيتو الفكرة ديال نهضر لكم على les modules اللي غادي تقراوهم في S1 et S2 et كيفاش ت valider و les modules ديالكم، ça veut dire les modules majeurs، les modules complémentaires، كيفاش كيت valida و، et فكرة على القانون الداخلي ديال ISPITS، الحوايج اللي خاصكم ديروها، الحوايج ما خاصكمش ديروها et tout. Donc الا بغيتو هاد الفكرة هادي خليوها لي في ال commentaire باش يكون الموضوع ديالنا في الفيديو الماجي. اولا كيقدروا يطلبوا aussi اظرفه متنبره على حساب جوج، اربعه، donc على حساب المعهد ديالك شنو غيقول. Généralement هادشي راه كيتلاحوا وثائق وكتلقى فيها شنو خاصك تجيب، شنو ما خاصكش تجيب، وهادشي باش كينفع داك le groupe اللي كتصايبوا معكم المنسقه، حيت هو اللي كتبقى ت partager لكم فيه هادشي بخصوص كل معهد. OK، donc ما عرفتش نتوما واش كلشي ولا غير كازا اللي دارت معنا هاد ال plan اولا جميع المدن هذا هو ال système اللي كيمشيو به. داكشي علاش قلت لكم قولوا لي شنو درتو. Donc قلنا بان les résultats غيتلاحوا par exemple نهار 17، يعني غتسناو واحد 8 ايام، من بعدها عندكم واحد 5 ايام تحطوا فيها الباك ديالكم، et من بعد كتبقاو تسناو واحد السيمانة اخرى. صافي، يعني حطيتي les documents ديالك الاصليين وداكشي، كتسنى واحد السيمانة اخرى et كتبدا القرايه. القراية النهار الاول généralement كيبداو معاك بالشرح ديال النظام الداخلي، et من بعد منها حنا كنا مثلا نهار الاثنين شرحوا لينا النظام الداخلي، نهار الثلاث ولا الاربع ما قريناش، نهار الخميس بدينا القراية ديال بصح، وكان عندنا اول module قريناه هو pharmacologie، يعني الصيدله، من داكشي ديال الصيدله، الادويه. Donc قرينا la pharmacologie et من تما بدات الرحلة ديالنا. Donc هادشي généralement هو اللي غيطرا لكم حتى نتوما، وهادشي اللي كاين بالنسبة للوثائق وال planning اللي غادي يديروا. هادشي اللي قلت لكم عن طريق الاسقاط مع العام الفايت. دابا ندوزو les fournitures اللي غتحتاجها وطابليه والحوايج اللي خاصك تشريها والحوايج اللي ما خاصكش. دابا نديرو un récap لداكشي اللي قلت لكم. قلت لكم باللي نهار 9 سالينا الشفوي، OK، يعني حنا دوزنا نهار، كنا دوزنا حنا الاخرين يمكن. Donc المهم نهار 9 سالي الشفوي، ف les résultats خرجوا نهار 17 نوفمبر، OK، يعني واحد 8 ايام من بعد ما سالينا الشفوي، يعني غتسناو نتوما واحد الاسبوع على الاقل وغيتلاحوا les résultats، ويقدر يكون حتى قل، حيت حنا كان عندنا داكشي معطل بزاف، donc نتوما يقدر يكون قل ويتلاحوا les résultats. فنهار 17 تلاحت هاد l'avis هادي اللي قالوا لينا فيها باللي عندنا من lundi 21 حتى vendredi 25 نوفمبر باش نحطوا الباك ديالنا. ها هما: une copie légalisée de la carte nationale و l'origine du baccalauréat et l'origine de relevé de notes. Donc هادو كاملين خاصنا نحطوهم، والمعهد ديالك كيزيد داكشي اللي بغا على حساب هما شنو كيطلبوا. يقدروا يزيدوا ستة تصاور، اربعة تصاور، يزيدوا اظرفه مسمبره ويزيدوا داكشي اللي بغاو هما، OK. ولكن هادشي غالبا اللي كدي معاك. Donc هادشي من الاحسن توجدوا دابا اذا كنتي شفتي باللي راه ما طرا لك والو في الشفاوي، ما ضحك معاك، زعما ضحكوا معاك وكلشي، donc من الاحسن توجد هادشي ديالك دابا، حيت المقاطعة كيكون عليها الزحام وداكشي. Donc من الاحسن سير légaliser داكشي ديالك، سحبهم حيت يقدروا يشدوا معاك العكس. Donc دابا قضي الاغراض ديالك الا كنتي متاكد انك راه غادي تاكسبتا. بالنسبة liste d'attente فقالوا ليهم هنايا، donc فاش كتحطوا الوثائق ديالكم، قلنا نهار 25 نوفمبر كيسالي داكشي، هاي نهار 25 نوفمبر كتبقى واحد 5 ايام كيصبروا عاوتاني، ما عرفتش كيديروا فيها، وقيله كيحلوا فيها الناس اللي دفعوا اللي ما دفعوش. من بعدها قال لك نهار mercredi 30 نوفمبر غادي يجيو صحاب liste d'attente باش يعوضوا الاخرين اللي ما جاوش. Donc وغادي يتلاحوا السميات ديالهم في ال site عاوتاني، donc غيلوحوا une autre liste اللي فيها les personnes اللي خاصهم يجيو باش يعوضوا الناس الاخرين، يعني كل شعبه شحال بقى ناقص فيها. هاد la liste هادي راه كتلاح في ispits.sante.gov.ma، ها هما قالوها. Et ها هي قالت لكم: notez bien, il est à signaler que les candidats de la liste principale non inscrits dans un délai de 5 jours ouvrables de lundi 21 novembre au vendredi 25 novembre 2022 seront définitivement éliminés. يعني راه غتحيدوا اذا ما حطيتوش في 5 ايام. Donc سير قاد الامور ديالك دابا في هذه المدة هذه بلا ما تبقى تستنى الا كنتي متاكد، et remplacés par les candidats de la liste d'attente، OK، ومشات لك بلاصتك البطل. Donc حاول دي داكشي ديالك في الوقت المناسب. غنوريكم من بعد المعهد ديالنا حنا، par exemple كازابلانكا، شنو كان طالب، داير واحد ال planning، يعني lundi شكون اللي غيمشي فيه، mardi شكون اللي غيمشي فيه، et حنا كنا غادي نجيو jeudi. كل وحدين دايرين لهم امتى غادي يجيو et شنو الوثائق اللي خاصهم يجيبوا معاهم. هما كاتبينها لتحت. قال لك خاصك تجيب هذاك الشيء اللي كاين في l'avis اللي حطات الوزاره، وخاصك تزيد عليهم ها هي six photos récentes، يعني ستة تصاور، والتحت منهم مكتوبه، ها هي كاتبينها، chaque photo مكتوب فيها le nom، le prénom ديالكم، code Massar، ال code ديال la carte ديالكم et l'option ديالكم، OK. وهذا الشيء ضروري، قال لكم خاصكم ديو من 21 حتى ل 25 في نوفمبر اللي هو شهر 11 حنا كنا، نتوما راه هذا الشيء غيطرى لكم في شهر 10. Et خاصكم تقيدوا ضروري في هذا ال site هذا ديال كازا، يعني نتوما المعهد ديالكم راه غيقول لكم فين خاصكم تقيدوا، كتعمروا بعض les informations في واحد le site اللي كتصيفطوا لكم هذيك المنسقه في داك le groupe اللي قلت لكم. C'est bon، donc هادشي اللي كاين. نكملوا دابا مع الحوايج اللي خاصكم تشريو والحوايج اللي ما خاصكمش تشريو. C'était un vidéo اللي شرحت لكم فيه كلشي ودرت لكم فيه un récap اللي عاودت فيه كاع les informations الا تكونوا ما فهمتوهمش. Donc maintenant on va parler على les fournitures اللي غتحتاجوهم فاش الا بدات القراية في ISPITS. ف les fournitures اللي غتحتاجو، donc نهضروا على par exemple، راه ما يقولوش لك غلاف اخضر، غلاف اصفر، دفتر من الحجم الكبير. دابا انت راه في معهد، donc بحال la fac وداكشي، انت اللي غتختار لي الكتوبه اللي غادي تحتاج. يا اما تاخذ des registres لي كبار، و par exemple تاخذ اربعة ديال les registres وكل registre دير فيه جوج مواد، اولا تاخذ هكذا des calendriers صغار وكل وحده ديرها الماده. Et généralement في semestre 1، يعني في الاسدس الاول، كيكون عندك سبعة ديال les modules، OK، ديرها في بالك. والثاني حتى هو كيكون عندك سبعة ديال les modules، donc تقدر تشري اربعة ديال les registres وتقسمهم، كل registre دير فيه جوج مواد، اولا سبعة ديال les calendriers، كل وحده الماده. Donc هادشي اللي باش نقدر ننصحكم. Et bien sûr السلوات وداكشي ديالك كون مزوق وخاص بك، و les fluorescents حيت غتحتاجهم بزاف. بالنسبة صافي، هادشي اللي غتحتاج. بالنسبة للطبليه، فحنايا كنا عيطنا الخياط واتفقنا بيناتنا، حيت ما يمكنش كل واحد يشري طبليه اللي قال ليه راسو. خاص تكون عندكم طبليه موحدة identique ما بين القسم كامل، وباش يكون هذا الشيء خاصكم تتفقوا بيناتكم. Et مزيان تسمعوا ليا في هذا الفيديو باش نتوما اللي تقترحوا على القسم ديالكم، حيت يكون تالف شنو ديروا. يا اما تعيطوا على خياط ياخذ العبارات ديالكم يصايبها لكم وتخلصوه، غطلع عليكم بواحد 120 درهم، يا اما تمشيو تشريوها من شي بلاصة هكذا طالعه، ومن بعد ديوها لشي واحد اللي كيطرز يكتب لكم هنا فيها السمية l'option. هنا تقدر تقام عليكم بواحد 150 درهم. Donc نتوما اللي تقدروا تشوفوا. Et ISPITS ما كتعطيش الطبليه. بالنسبة للطبليه ديال القراية ديالك ما كيعطيوهاش. اللبسه généralement كيعطيوها، بعض المرات تقدروا تضطروا تشريوها الا عطلوها عليكم. هادشي pour le stage، يعني هادي باش ما تطريطوش وتمشيو تشريوها من دابا. هادو هما الحوايج اللي ما خاصكم تشريو. خليو، صبروا، اذا عطاوها لكم مزيان، ما عطاوهاش لكم راه ديك الساعة غادي تضطروا تمشيو تشريوها. هادشي فاش كيقرب stage اللي كيكون في ال S2، يعني في الاسدس الثاني، في الدورة الثانية كيف ما كنقولوا. Donc غادي تصبروا واحد شوية حتى تشوفوا الامور كيفاش دايره، ما تسرعوش من دابا. بالنسبة لل sabot، فبغيتو تشريو دابا يبقى عندكم، بغيتو تخليو حتى يقرب stage وتشريو فلكم الاختيار. Donc غتحتاجوا sabot، لبسه ديال stage، طابليه. لبسه stage كيعطيوها ولا كتشريوها نتوما، الطابليه كتشريوها نتوما، ال sabot كتشريوه نتوما، OK. Donc هادشي اللي كاين. دابا غندوزو للحوايج اللي تقدر تشريهم الا بغيتي ولا كنتي عندك الامكانيات. الا ما كانوش عندك الامكانيات تقدر ما تشريهمش، وانا الصراحة كنصيحه مني كنصحك انك تشريهم. Donc اول حاجة هو stéthoscope، donc الصناطه اللي كدار هنايا. Donc خاصكم تشريوها هذيك الا عندكم الامكانيات، حيت vraiment كتنفعكم، كتسمعوا بها التنفس، كتسمعوا بها الحركة ديال المصارن، كتسمعوا بها دقات القلب. Donc vraiment vraiment كتحتاجوها. Et les appareils، l'appareil ديال ال tension، l'appareil ديال السكر، donc هادو كاملين غادي تحتاجوهم. ماشي غتحتاجوهم زعما forcément، اذا عندك الفلوس تشريهم ينفعوك بزاف. ال prof ما كيقولش لك اجي انت واش عندك appareil tension، واش عندك stéthoscope، non. ولكن اذا كانوا عندك غينفعوك، اذا ما كانوش عندك ما كيبزوش عليكم ما تاخذ هادشي منك راسك. كنصيحه مني ليكم شريوهم، ما غاديش تضيعوا فيهم، غادي تحتاجوهم. قدر حتى من بعد في الخدمة ديالك تحتاجهم على المدى البعيد. Donc خذهم اذا عندك امكانيات، اذا ما عندكش ما تضغطش على راسك. كنقولها وكنعاود نكررها وكنعاود نكررها، ما تضغطش على راسك. Donc بالنسبة للحوايج الاخرين اللي تقدروا تحتاجوا فيهم زعما في ISPITS الفلوس، هي اذا كان القسم ديالكم parfois زعما كان عندكم شي قسم هكا متفاهم مع بعضياتهم، عندهم داك l'initiative، كيبغيو يديروا des activités، كيبغيو يمشيو لدار العجزه، يبغيو يمشيو لدار الخيريات ديال الدراري الصغار et tout. Donc هنا تقدروا تحتاجوا الفلوس في ISPITS. Donc غنعاود لكم دابا على الحوايج اللي يقدروا يحتاجوا منكم، الحوايج اللي يقدروا يحتاجوا منكم فلوس. فتقدروا parfois تجمعوا هكذا des sommes، par exemple كل واحد يجيب 50 درهم، كل واحد يجيب 100 درهم، بحال هادو les activités كيكونوا. Et كتجمعوا ديك la somme كديروا بها des activités اللي هاد القضية مزيانه لكم et بزاف، OK. ما تبقاوش غير جالسين في الاجواء ديال القرايه، قرا قرا قرا، non. خاصكم مرة مرة تبدلوا الجو بحال هاد الحوايج هادو، غير تكونوا منظمين وفاهمين بيناتكم et عندكم un responsable اللي كيگيديكم في هاد الحوايج هادو. بالنسبة للحوايج الاخرين تقدروا تحتاجوا فيهم فلوس، c'est bon، هادشي اللي كاين. اما راه ISPITS كيف ما عارفين القراية فابور، حتى فاش كتبدا التقييد ما كتحتاج شي حاجه، donc ما كتحتاج. دابا حاولت نقربكم من الصوره، نعاود لكم على الحوايج ديال ISPITS باش حتى واحد ما يضحك عليكم، تكون عندكم صوره موضحه. Et انا متاكدة هاد المعلومات غادي تحتاجوا ليهم، ما كاينش شي واحد اللي غادي يقولهم لكم. Donc انا راه كنتخيلكم بحالي فاش كنت في بلاصتكم. بزاف ديال les gens اللي كيعاودوا بحال هاد التفاصيل هادو ويعطيكم صوره موضحة على ISPITS، الحوايج اللي غتحتاجوها، الحوايج اللي ما غتحتاجوهاش، فين غادي تحتاجوا تخسروا الفلوس، فين ما غتحتاجوش، حيت كاينين des gens اللي مساكن غيخليو دارهم وغيجيو لهنايا وغادي يكريو، donc كيبغيو يعرفوا شحال المصاريف اللي غيحتاجوا داكشي، واش ISPITS كتحتاج تخسر فيها الفلوس بزاف او لا لا. Donc هاني قربتكم شوية من الموضوع. اذا عندكم شي تساؤلات اخرين بغيتو تعرفوهم مرحبا بها، خليوهم لي في commentaire، راه كنقرا كلشي. الا عندكم شي افكار الفيديوهات الماجيه خليوهم لي. الانستغرام ديالي aussi راه كتعرفوا، دوزو عندي حسابي الشخصي اولا الحساب ديال la page. Donc هادشي اللي كاين، نتمنى لكم التوفيق et bon courage، وشاركوا معايا التجربة ديالكم في الشفوي لتحت.